لو خيروك. لعبة الاختيارات الصعبة، اختار واحد من سيناريوهين أصعب من بعض ودافع عن قرارك. كل اختيار بيقول عنك حاجة، فخليك قد اختيارك. النقاش هنا إجباري، السكوت مش إجابة، وحجة الاتنين أسوأ من بعض مش مقبولة. أتقل الحوارات بتبدأ من هنا. الشخص اللي شايف نفسه أكتر واحد أخلاقه عالية هو اللي يبدأ. لو خيروك تنقذ كلبك اللي بتحبه من مبنى بيولع، ولا تنقذ شخص غريب حقود من مبنى بيولع؟ لو خيروك تنقذ آخر لوحة موجودة لفان جوخ، ولا تنقذ سايح مرعوب ملوش أي لازمة؟ لو خيروك تعيش 300 سنة عشان تشوف المستقبل بس تعاني من ألم جسدي مستمر، ولا تموت في سن 30 بكامل صحتك عشان تتجنب عجز الشيخوخة؟ لو خيروك تكون أب حنين لطفل يطلع طاغية، ولا تكون أب قاسي لطفل يطلع منقذ؟ لو خيروك تسجن ملياردير ولع في بيوت الناس وتسيب الضحايا يناموا في الشارع، ولا تفرج عنه عشان يبني قصور للضحايا بتوعه؟ لو خيروك تقود مجموعتك اللي بتموت من الجوع إنهم ياكلوا الجثث الميتين عشان ينجوا، ولا تمنع الفعل ده وتتفرج على أصحابك وهم بيموتوا من الجوع؟ لو خيروك تعيد برمجة عقل قاتل عشان تجبره يبقى طيب، ولا تحبس قاتل مدى الحياة عشان تحافظ على عقله المريض؟ لو خيروك تجبر شخص يعيش صدمته تاني عشان يحبس اللي أذاه، ولا تمسح ذكرياته خالص وتسيب اللي أذاه يعيش حر طليق؟ لو خيروك تنسخ عقل والدتك غصب عنها عشان تحافظ على علاج السرطان، ولا تسيب والدتك تموت ومعاها العلاج عشان تحترم حريتها الشخصية؟ لو خيروك تلغي الإرادة الحرة خالص عشان تضمن مستقبل ما فيهوش معاناة، ولا تحافظ على الإرادة الحرة بس تضمن مستقبل كله حروب مستمرة؟ لو خيروك تمول عبقري واحد هيحل أزمة الطاقة، ولا تأكل مليون إنسان جعان لشهر واحد بس؟ لو خيروك تتبرع بكليتك لأخوك اللي مدمن مخدرات، ولا تسيب أخوك يموت عشان ما تضيعش عضو سليم؟ لو خيروك تمنع إبادة جماعية بس تعفن في السجن بتهمة الخيانة، ولا تسمح بإبادة جماعية بس تخرج منها حر وبريء؟ لو خيروك تعفو عن قاتل متسلسل عشان يكتشف علاج للسرطان، ولا تعدم قاتل متسلسل وتسيب العلاج يموت معاه؟ لو خيروك تدي حصانة كاملة لطاغية سفاح عشان تنهي الحرب، ولا تكمل في حرب عادلة بس هتموت آلاف المدنيين؟ لو خيروك تجوع الجيل الحالي عشان تضمن جنة للمستقبل، ولا تاكل وتشبع مع الجيل الحالي وتحكم على المستقبل بالانقراض؟ لو خيروك تدمر العلاج النهائي لكل أمراض البشر، ولا تنشر العلاج وانت عارف انه هيتحول لسلاح يموت ملايين؟ لو خيروك تقتل طفل رضيع ملوش حيلة عشان تمنع إبادة جماعية أكيدة في المستقبل، ولا تسيب الطفل يعيش وتسمح بذبح ملايين وانت عارف اللي هيحصل؟
لو خيروك تسرق أكل من عيلة غلبانة عشان تأكل ابنك، ولا تشوف ابنك بيموت من الجوع عشان تحترم ممتلكات العيلة دي؟ لو خيروك تزق شخص غريب بريء للموت بإيدك عشان تنقذ 5 أشخاص، ولا تقف تتفرج على 5 بيموتوا عشان تفضل إيدك نظيفة؟